Bon، هذا وين دوشنا، صلينا العصر تاعنا ونحن ذاهبون الى القهوه. قهوة كاينه واحد القهوة هنا، غير هنا حدا تحت ال théâtre. نجي مبسس على مضرب اتاي مبسس، بعد نعاود نولي نقضى بالترام تاع ونروح نهود السيد جيلالي كاش ما نقضي. بعد خممت، قلت نهود نطلع نحسن، راني مغوفل، راني مشحطط، والله راني مشحطط. تخيل طيح لي، غادي طيح لي غدوه ان شاء الله، طيح لي الجمعة والسبت خدام. غادي الجمعة والسبت راني de garde، راني وحدي في الشيره دي معايا، خرجت congé، ما تخلطت عليا هذا ال week-end. غير اسكت، غادي نقضبها مرقه، تلقات وحدي الجمعة والسبت. داري الجمعة شوية بنادم يخرج يطلع المقبره. هاد الجمعة هادي الله يسلك على خير، مع راني وحدي الجمعة هادي غادي نطيب الجمعة والسبت. المهم كلشي يفوت. وهذه هي، كي نوصلوا لقيت باقي شوية مبسس، لقيت مبسس، بقى ضربوا شوية مبسس، من تما نعاودو نفيلم لكم، نقصروا معاكم شوية. ايا ويو، بعد ال programme تبدل كما قلت لكم، ما لقيتش هاد القهوة. كي تجي هنا، كي تجي تفوت 5 تاع العشية مور العصر ما تلقاش. ايا donc décidé ت نقرا الترام، نروح القهوة direct السي جيلالي. قهوة هنا تاع centre-ville كاع معمرين، تعرف هنا البلاد حتى تخوى الحية، حتى ما كي تظلم ظلمه. كيروحوا هادو صحاب برا اللي يسكن على برا، ولا عادك تخوى الحية، ما عندكش ما با وين نجمع. معليش، طلعوا السي جيلالي القهوة، راه ترام جاي. طلعوا السي جيلالي القهوة وخليفتها على الله. هذه هي، بسس روح دار جناح وطار. والله لا كان جا في قلبي شوية تاع مبسس، شي مكتوبة. هذه هي، ايوا oui oui، رانا في 400 ندو على واحد شوية تاع الزيتون. هذا مداري ندير ليه نهار تاع الجمعة، واحد السوق تاع الجمعة. هذا راه يبيع fromage و yaourt، انا نشري fromage و yaourt برا. انت مريض على امين هنا. ستوكوها ونعاودو نولو. دار نجيب الجمعة. بسم الله. عمرك قد كيلو. شوية فيولي. ديري معاه ولا وحده؟ الله يخلف عليك اختي. انا جيبوني سوبر بليك. صافي صافي صافي. شوية كحل. عطية ساشيه. اعطيني مغرب. هاي هاي هاي. نشيلهم الحليب يشرفكم ربي في الجنة ان شاء الله. ايتام عندكم اجر عند ربي، الله يسهل لكم. اذا وحكمت علينا ندخلوا نصلوا المغرب. ما شاء الله الجامع جينا درنا خطره فيه ال vaccin هنا تاع كوفيد. بسم الله. يا رب لا اله الا الله. اكبر، ما شاء الله مسجد. ايوه oui. الله يستركم يا خاوتي، اللي يشرفوا لي تابع ربي يشربه بالجنة يا خاوتي، عاونوني رحمة على الوالد. الله يستركم يا خاوتي، أجر عند ربي اللي عاونوني. اللي عاونوني تابع في خاطر ربي يا خاوتي، عاونوني لله في سبيل الله. الله يحفظكم يا خاوتي، عيشة سعيدة، أجر عند ربي. اللي عاونوني تابع في خاطر ربي يا خاوتي، عيشة مساكين شرفوا ربي في الجنة. عاونوني في خاطر ربي يا خاوتي، عندكم أجر عند ربي في وجه التابع يا خاوتي. الله يسهل لكم بيدان الخير يا خاوتي، الله يعطيكم الصحة، الله يبلع غبينتكم يا خاوتي. شرفوني قول له يجي السلعة يبيع، قول له راه والف راه والف راه والف. ها خويا تاع الفكده هذه تاع الفكده، ها خويا تاع الفكده تاع الفكده، ها خويا 6000 8000 ها خويا تاع 8000 8000 ويا 8000 قول له عبرة حلوة 8000 انا عمر خويا هيا 8000 8000 8000 وامين. ها لا مساء خير باش قهوينو. اي هذا غادي نعطوها راس déjà 7 باش على نحقوا لها العيشة. باش يجي يخلص عليا تنقارن. شابه هاد القهوة هنا عند الوئام الشامية. ها هو كاين مبسس نحوس عليه قبيلات انا في البلاد، والله عندهم كلشي هنا في سيدي جلال. الحلاوة والطراوه هادو تاع les cigares هادو شابين، هادو معلين ملاح هادو. هاي القلاوه واش كاين خويا؟ هاي صاحبي عندي ثلاث حكايات وواحد شوطه. عندكم كلشي هنايا. قبيلة جا في قلبي مبسس في البلاد ما كانش، راني باغي نديرها فيديو. مبسس برا كلش كاين، راني نشوف قرقال وكسموها قوارب 125 125 121 جاي في سيدي جلالي. ايوا مرحبا بكم، الله يحفظك يا صاحبي. صحيح كلش كاين قهوة ما شاء الله. وندروك نحكمو tram direction Faubourg Thiers. وانا قهويت واحد القهوة واحدة اخرى من هي. قدام من على كي وصلت. معليش منا هكاك نجيو نقهوى عند 121. هذه صحة الوئام هنا. Un monde fou. غاشي تاع غاشي ولا ترام قبيلة طلعت غير انا اللي داير bavette. ان شاء الله. السلام عليكم، اعطيني واحد اخي. تعرف هذا الغاشي ولا الشعب؟ عشان الشعب ولا وكاع ما دايرينش ال bavette. كاع كنا كاع واحد 10 في 1000 واحد ولا ما نشعرف شحال كنا. هنا طرام. الكاميرا هذه نضل نمسح فيها. صحة الوئام. موليها حاطين كاع الطرسين كيما اللي كانت بكري طريق لارتيك، بيعوا كلشي، القش، الماكلة، كلشي كاين. شوف الغاشي اللي كاين ولا كيتمان تخليه في صبرت الريق الاخر. المهم خوتنا j'espère عجبتكم la vidéo. انا راني مولي للدار، ça y est راه déjà 7:15 ولا هذا وقت غدوه خدام الجمعة والسبت كما قلت لكم غادي نطيب. راني وحدي. هيا في فيديو واحد اخرى ان شاء الله باذن الله. هذه هي، نمشي شوية على الترام. انا حسبت ما بقاليش la mémoire، c'est pour ça هذوك les vidéos الاولى ما خرجوش شابين، درتهم c'était live في الفيسبوك. ورانا داخل نكملوها. السلام عليكم، عاونك كرك الراجل غاية لاباس، كرك معايا طب قرقع له قرقع له واه قرقع له. هيا مزيان جبت موزاير مليحة، تدي زوج direct. كيما مداري ها مليحة، الله يحفظك. C'est bon؟ فهمني. الله يحفظك. هي ليلة سعيدة. حلوة باش نحطوا. عاودي خليها ما ناكلش حلوة، ناكل السكر. الله يحفظك. صحيت. Mon péché mignon، mon péché القط القرقاع. Mon péché القط هو القرقاع في الليل، قرقاع بالتمر. من راها الظلمة، راها مويته البارح 2 كيلو شابه تاع تمر ما شاء الله 50,000. والتمر داك شبابه ماشي داك مدرح ولا. هيا في الليل تعشى، دير فيها tisane شابه، دير شوية تاع كاس تاع حليب معاه شوية قرقاع، داك القرقاع نديرها في التمر في الوسط، حبات دير واحد 8 حبات ولا 10 حبات ترشق بهم. هذا هو mon péché mignon، mon péché القط. شوف سبحان الله يبان كي دير. المهم خوتنا j'espère que قصرتو معانا، درنا لكم فيديو مليحة. قالي واحد العفسة نكملها في طريق تلاغ، وهذه هي وهذا هو. دمتم في رعاية الله وحفظه، وفي فيديو واحدة اخرى. Au plaisir، toujours un grand plaisir كي نقصر معاكم. سلموا على ناس الغربة بزاف، في خاطر كاع اللي راهم متوحشين بالعباس. الله اكبر، الحق راه العيشة الله غالب، نصليها في الدار، ما غاديش قدني الوقت. هيا هذه، السلام عليكم.